ما لي أراك ديار الأهل موحشة، في الليل قبر وفي الأسحار أحزان، في كل زاوية في كل نافذة، في كل همس غلت في الذهن أشجان. أين أنتم يا من تركتموني وحيدا بين جدران ذكراكم أتألم؟ أين أنتم وحنين الشوق يراودني يعذبني يساومني بنفسي وأكاد أرفضه؟ دفئك يا أماه لا يزال يعانق سجادا، لله وضعت عليه جبينك واستسلم عليه قلبك وارتاحت عليه أطرافك. أموت في كل مرة أستنشق فيها غبار وجودكم، في كل مرة تزداد فيها دقات فكري بالحزن والأسى على فراقكم، وكأنني سجين أفعالي. ما من لحظة تمضي ولا يلتمسني فيها الندم كل الندم على ما اقترفت يداي من عدم مبالاة واستهتار، لأدخل شيطان المرض من الباب الذي أدخلني وأتركه ليقطع اليد التي كانت تؤكلني، ويقتل القلب الذي كان بالحنان يغمرني. بقيت وحيدا، وبات حزني في بقائي مع سرب أطيافكم. أين أنتم يا من تركتموني وحيدا بين جدران ذكراكم وأتألم؟ هذا وداعي لذكرانا، لله عدتم ولله أن أبقى، لله عدتم ولله أن أبقى.